من بات القوبي المكروه الاول، قصة وليد الركراكي مع المنتخب المغربي. كيف ما كانت النتائج ديال المنتخب الوطني المغربي مستقبلا، الجمهور غادي يبقى يطالب ديما بالاقاله ديال وليد الركراكي. نقول لكم علاش. هادشي كيرجع السبب ديالو ثلاثة الاشياء. اولا، التصريحات الاستفزازية اللي ولا كيدير وليد الركراكي بعد الانجاز ديالو في قطر. وثاني حاجة هي الاقصاء ديالو المبكر من كاس افريقيا في دور الثمن. وثالث حاجة هي عدم استدعاء ديالو اللاعبين من البطوله، وخاصة من الرجاء والجيش. هادشي اللي خلى الجمهور يبان لهم ان وليد الركراكي كيحارب الفرق ديالهم، والبعض الاخر كيشوف وليد الركراكي انه غادي في المسار ديالو الثابت مع المنتخب. لكن الحقيقة اللي خاص يعرف الجميع ان وليد الركراكي مازال ليه فرصة واحدة، اللي هي كاس افريقيا اللي غادي يكون في بلادنا، وحرام ما نديرو فيه حتى حاجة. ديك الساعة وليد الركراكي الا ما بينش على الكفاءة ديالو غيكون قدامه حل واحد وهو الاستقاله.